للأول والملاحق. الترجي في فترة زاهية، المعنويات في التوب، الثقة في العلالي، النجم ساطع في آخر الجولات. كرة ومخالفة للترجي، يلعب الكرة خليل يسارية، يتدخل الدفاع، خطيرة كانت. مكرم البديري ينقذ مرمى ليتوال من هدف أول بكرة كانت عكسية. الركنية الثانية في الماتش والأولى للترجي، كرة خليل شمام وسجل ضدها كذلك، شيء مميز جدا، وهو أول لاعب في تاريخ البطولة التونسية كذلك اللي يسجل ضربات جزاء مع الخمسة. عندها كرة من عريبي خطيرة بالراس. 8 مباريات في الرابطة المحترفة الأولى، 3 أهداف بالنسبة في اخر 6 مباريات، 6 انتصارات متتاليه في بطوله الدوري التونسي. في راس بالعربي، يرفع الكره خطيره، كره محاوله للنجم الساحلي كانت من زياد بوخداس. المحاوله على كره ثابته، ارهاق كبير للاعبين. يعني الترجي استعمل 32 لاعب في كل المسابقات من فوسيني كوليبالي، تقطع كبير في اللعب. مباراة لحد الآن لم ترتقي للمستوى المطلوب. هذه كرة عكسية خطرة، حناشي جول، يضيع مان الحناشي، يهدر كرة الهدف الأول. ذكاء كبير كان من كريم العواضي. حناشي بين المدافعين يتمكن من تجاوز معز بن شريفية، السيطرة ملعوبة بكرة بالبوكسينج، يخرجها معز بن شريفية، تعود مرتضى بن والناس، يسقط مرتضى. محمد معروف قريب من كل العمليات إلى حد الآن، تحكيم جيد للمصري محمد معروف. عيد منصور في مباراة اليوم ما فيها شيء. ترجع الكرة، ركلة مرمى للترجي الرياضي التونسي. دنبالي يتقدم الترجي في هذه اللحظات بكرة من غيلان الشعلالي ممتازة، يانس البدري يصوب، والبديري البدري يصوب، البديري يتصدى، والترجي يرسل انذار للنجم الساحلي بعد الضغط من جانب الهجوم الساحلي في الدقائق الأخيرة. وجدي كشريدة ينطلق النجم 3 على 3، كرة قصيرة ملعوبة في راس بالعربي، مرتضى بن والناس على اليسار، تصويبة كلها خطيرة تضيع. كرة الهدف الثاني، ثاني فرصة للنجم تضيع في الشوط الأول بعد كرة الحناشي، ودائما من الرواق الأيمن لدفاع الترجي. بالعربي يا سلام، كرة على المقاس، حدود هذه السنة حمراء وصفراء. زعيم عظيم الترجي، ترجع الكرة خطيرة، كرة من البلالي، صعود خاطئ كان من مكرم البديري، والتغطية من وجدي كشريدة. المساحات مغلقة، تنظيم تكتيكي جيد لمعين الشعباني. ترجع مرة أخرى، كرة لعريب، عريب كريم يصوب في الشبكة الجانبية، في الشبكة الصغيرة. محاولة الجزائري كريم عريبي، أخطر المحاولات النجم لكن دون نجاعة دون تجسيم. ترجي يسير في المباراة بإحكام لكريم العواضي، عواضي كريم. وفي هذه اللحظة بالضبط يعلن محمد معروف على نهاية الكلاسيكو التونسي في هذا الجزء الأول، في هذا الشوط الأول. بالشمعة 94 على تأسيسه، عيد ميلاد سعيد، كل يوم حبك يزيد، هكذا غنى السواحلية وهكذا دون وكتب وعلق. كل عام والنجوى ضاوية في السماء، 94 سنة من المجد والألقاب في كرة اليد. نصف نهائي كاس تونس في قاعة الزواوي بالعاصمة بين الترجي والنجم الرياضي الساحلي، وهذه كرة خطيرة في البداية لمرتضى بن والناس. الشوط الثاني والتسديد من مرتضى بن والناس كما جاءت كرة. يتوقف اللعب بعد دقيقتين من بداية الشوط الثاني، نتيجة متعادلة 0 مقابل 0 في تنفيذ المخالفة. يلعب الكرة طويلة، محاولة القائمة الثانية خطيرة للنجم، معز بن شريفية يغادر، ودخول هيثم الجويني. هيثم بطاقة صفراء يشيرها الحكم محمد معروف لجونيور لوكوزا، يحتج على البطاقة الصفراء. احتجاجات من النيجيري، ومحمد معروف يشهر الكارت الأصفر.
العريبي المساندة تأتي من فراس، التوزيع على القائمة الثاني، مثناني يسقط، يواصل اللعب، حناشي يصوب، تضرب في المثناني، ترجع مالك باعايو، تتواصل الهجمة والخطورة، باعايو حناشي طويلة، عريبي بالراس، ترجع جول من قلب المرمى معز بن شريفية. هذه الكرة الأخيرة والتصدي بكرة محمد المثناني، من الحماس من التشويق، ترجع الكرة تتنفذ المخالفة الرأسية، جول معز بن شريفية مرة أخرى. مالك باعايو في اتجاه يهب المساكني بالعربي، يخرج بالعربي، كونترول تعود خطيرة، تصويبة، محاولة المطالبة بضربة جزاء لمحمد معروف. هذه الكرة لمخالفة للنجم، تعود كرة لكريم العواضي، في راس بن عربي، وهناك عرقلة من خليل شمام، وشمام لديه بطاقة صفراء، عنده كارت أصفر خليل شمام، وهذه البطاقة الصفراء الثانية. شمام تحول للجهة اليسرى، وفي أول كونتاكت، في أول دويل، في أول حوار ثنائي مع العواضي إلى ماهر الحناشي، حناشي ماهر يوزع كرة بالراس، خطيرة هذه الكرة من حازم الحاج حسن. أول كرة بعد توزيعها مرة أخرى من الموهوب، من الرائع، من المتألق ماهر الحناشي. أحسن يعني قتلها الكرة حازم الحاج أحسن في الهجمة الأخيرة، غضب جمهور ليتوال، ما زالت الفرصة، مثناني يلعب كرة خطيرة، والتدخل من دفاع الترجي بسيناريو هذه المباراة الكبيرة لنجم الساحلي. من ماهر الحناشي يلعب الكرة، من أين لك كل هذا يا حناشي؟ رأسية المساكني، حناشي ماهر يدخل، ماهر يعدي، ماهر يمرر، ماهر كرة جول، باعايو، ما زالت الخطورة، بن شريفية ممتاز جدا. الحناشي أكثر من رائع، الارتيستو المايسترو ماهر الحناشي، الجوكر في وسط الميدان لكريم العواضي، عواضي التوزيعة، ما فماش تسلل، محاولة خطيرة، خليل شمام قبل هذه أبرز كرة في المباراة. ماهر الحناشي في آخر محاولة من مرتضى بن وناس يرفع الكرة الطويلة، عريبي، محاولة حازم حاج حسن، فهي ثمينة جدا في الطريق إلى تحقيق لقب البطولة متعادلة. مشاهدينا الكرام، ذهابا وإيابا، رايح جاي بنفس النتيجة بصافرة مصرية 0-0. مشاهدينا، هكذا نصل إلى نهاية هذا الوصف.